الاخبارية انه اكو ادوية واكو علاجات مشموره بالاتلاف مثل ما تشوفون قدامكم. هذا cup التاريخ مالته 2017 والانهاء مالته 2000، ال expire مالته 20/8/22 مثل ما تشوفون، يعني بعد ما منتهي وصار لهم تقريبا 8 اشهر او ما يقارب سنة ذابيهن هنا. بالاضافة لهذه العلاجات دكتور. اي نعم. خلي يشوف الناس، خلي يشوف. زين انتم اذا محتاجين ليش تشتروهن؟ ليش تشمروهن؟ الله اكبر، الله.